L'équipe. مبابي البارح يا خرجتي فيديو، بعث لي فيديو تاع مبابي تاع البارح يا خرجتي في الباطا. مبابي راهو مبلبلها، على بالك مبابي وق. مبابي وق ما يعرفش même pas. يو يو مبابي وق. ايه وفينا يو. بعتولي تشوف فيديو. وش رايك في ال princesse تاع Spain؟ وش كي تهضري الاخت وما وش ما انعم انعم. بعتولي يا اخو فيديو تاع كيليان مبامبي، كيليان مبامبي، كيليان مبامبي. وين راهي يا اخو فيديو تاع كيليان؟ اصبر، دوك ندخل تيك. ايوا ليك مبابي وق في الباطا كدا منا. ليك شراو داير يا اخو هكذا يا اخو. شغل عنده مدامة verticale، فاهم؟ عنده مدامة verticale يا اخو، seize neuvième هكذا. شبيك frère يا اخو؟ تيزو كوبي مقود كاع مبابي على بالك، اقسم بالله يا اخو. ليك هكذا في باطا مع الغاشي كدا منا ملهي. مقطع كاع كيليان على بالك، اقسم بالله غير مقطع كاع يتيك يا اخو. ذقتني يا خا او طايب. مقودة الديكتاتور يا خويا، راك فاهم؟ ايوه ما قدرش يصبر حتى للدار كدا، ما قدرش يصبر حتى للدار. sur place يا وفينا يا وفينا. شنو هو الحل؟ هاوليك بصح شريكي. لا هذه اي يا اخو، هذه اي واقيلا والله غير دبليو في الحاجة. لا اي يا اخو، اي هذه قوتك المغرب بينها فراغ. كبرك انتوما على بالك، اقسم بالله يا اخو والله العظيم تيري برك يا اخو. des fois دير واحد الحاجات. ما هضرتش نعطي زمك، انا هضرت على ال féministe، النبي صلى الله عليه وسلم ما وصلناش على ال féministe، فهمت؟ ما ديرش مغالطة وتقولني ما لم اقل باش تقدر ت répondi. هذه وحده. نعطيك مثال، دوك نتوما زعما انا واحد يخرج يهضر على السراقين، ما نخرجش ندير فيديو نقول لك خطاب كراهية ضد الرجال، هضر على السراقين ماشي على الرجال. هكاك انا هضرت على ال féministe ماشي على النساء، فهمت؟ ما كان لا تقولوني ما هذه هي. لا قول والله تاع واسمو تاع اليت. لا كنت 8. لا قول والله يا اخو كنت نموت عليها يا اخو. يا وفينا يا كنت نموت عليها. كيليان مبابي وق، كيليان الوق داها وليد ها قولوا والله غير هي يا اخو. منيتك هذا وين فقت؟ والله ما كان على بالي خو. قول والله غير راهو مع هادي الحاج. حستو كرهتو مبابي على بالك والله يا شيخ. ان شاء الله يروح من الريال والله خير. قلب لي الشابو تاعي على بالك. دير كش copie داير، كش copie داير يا اخو. دير كش copie. فكرهم تاع فكرهم تاع شكون؟ والله غير هي الحاج. ايوا وق. يا اخو اسبانيا ربحاتهم زعما دالهم هذيك فاهم سكارا زعما كيخسر مع اسبانيا. زحي حسدتو وق. والله غير حسدتو يا صح. شفت فيني كيف ولا ما فهمتش يا خو علاش كاع الناس تحكي على فيني، يبان لي normal، ماشي normal normal، بصح c'est pas ouf زعما، فاهم؟ كاش différence كبيرة يا خو. بعث لي يا خو، بعث لي يا جحبون. ناهي العظيم غير دارها الحاجة. وفيني ما شفتش. ايه شفت، بصح يا خو على بيها ما حبش يربح اسبانيا. وق وليد الق على بيها ما حباش تزعف، وق ما حبش يبكيها يا خو. ايوا صحي، هذه في اسبانيا je pense، الله اعلم، هذه في اسبانيا. الحاج مقود كاع كيليان ديكتاتور يا الزاحي. الله راه حسبتو لي كيف نكذب عليكم، الله راه حسبتو يا شكوبي الحاج. والله خاولي تحيا شكون؟ تحيا هالاند الحاج. والله ما قاودوش كاع عيتيك peaceful life شكوبي، يجيب وحده يتشخها ويبعثها لدارهم، ما يعرفها ما تعرفو انتيك. ما قاود كاع كيليان restaurant كذا منا من راح شفتو داخل باط زاحي معفون كاع، على بالك اقسم بالله غير معفون كاع. على بيها جا الريال وليد. مزوج هالاند؟ لا لا، مزوج ولا عنده مدامته، بس كما مقودين راك فاهم. هو يا خو تقدر تكون مدامته عنده معاها خمس دراري بصح ماشي مزوج بيها، راك فاهم. مزوج ولا عنده مدامته، his girlfriend ولا his wife؟ مدامته، okay. ما كاين joueur مقود تزوج يا اخو، شكون واسمو اندريك. Vinicius Junior is really enjoying his time off in the US with his girlfriend. فاهم لي كيف عايش فيني يا اخو، لي كيف. ومن بعد تجي انت تكتب فيني تاج راسك يا جحشلوني، فيني تاج راسك يا جحشلون. يا اخي مقود يا اخي، راه تزيد واحد يهضر نقعرو يا اخو. ليك داير لنا بي اش يا اخو. يا خو هادي مرت، هادي مدامة هالاند ماشي مرته، مدامته يا هادي هي مدامة ايرلينغ هالاند. هي اللي كيف كره نديرو تقييم زوجات اللاعبين، تقييم زواجات اللاعبين. انتي normal، pas ouf، يقدر يجيب خير، يقدر يجيب خير. ما مرتو مزوجها، okay، يقدر يجيب خير بالصحة، والله يقدر naviguer خير يا اخو. عاد خصو شوية يا خو ChatGPT. Is Erling Haaland married؟ واه اللي قعرتها يا اخو. ايرلينغ هالاند not married. اخي ترمى يا اخي، اسكت اسكت نقعزك، اسكت يا. Not married based on publicly available information.